إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون. سلام mes sœurettes، سلام mes tatas، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله يا ربي. مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo اللي ان شاء الله تلقاكم وانتم في احسن حال. فيديو جديد و partage جديد، ان شاء الله يكون عند حسن ظنكم. غادي ن partager معكم نهاري complet بلا زواق، غادي نعييكم ونجريكم، accrochez-vous. بديت معاكم من الصباح ربي la vidéo، بسم الله توكلت على الله. ضربت فيها تدويشه تاعي تاع الصباح، وهنايا القهوه، le rituel تاع tous les matins، القهوة كحلة. نبغي toujours نشرب كاسي تاع القهوة قدام لا نخرج، قدام لا ندي ولادي يقروا، ولا قدام لا نروح نخدم. هنا بديت نوجد في روحي، شعري هكا كمشمخ، درت له l'après-shampoing وخليته كيما هكا. بديت نوجد في روحي باش ندي ولدي الكبير يانيس، كانت عنده اليوم l'épreuve تاع le bac. ça y est، هما هنايا يديروا لهم ال bac sur deux étapes، le bac français et maths هذا العام و le reste des matières العام الجاي. Il a 17 ans، du coup فوت البارح ال bac de français واليوم عنده l'épreuve تاع le bac de maths. هنا بديت à peine نوجد في روحي، هو كان يوجد في روحه في ال salle de bain الفوقه. alors كي وجد روحه وكمل باش نديه نحطه، طاطا الخطرة اللي فاتت كي رحنا اللي جاو من الحج عطاتنا التمر، عطاتنا الماء زمزم. alors même pas ما حليتهش، حليته على جاله هنايا. la veille عطيته حبه تاع تمر وشوية تاع ماء زمزم، وهنا تاني deuxième jour نقول له دير الدعاء، نقرا له في القران، داير التليفون تاعه يعاود في الاذكار. هنايا الصباح بسم الله توكلنا على الله وديته باش يفوت l'épreuve تاعه. والله tellement كنت stressée، رحت هكا ببداية شعري مشمخ claquettes، حطيته هنا كنت ندير له في الدعاء، ربي ينجحهم، ينجح وليداتي وليداتكم وليدات اجمعين المسلمين يا ربي، في دراستهم، في ال passage تاعهم، في قرايتهم، في حياتهم tout simplement. ان شاء الله ولادي ووليداتكم وكاع اللي عندهم les épreuves هاد العام ان شاء الله تفرحوا بيهم. انا والله كنت stressée، pourtant هذا عاد le petit bac de français et de maths. ربي ينجحهم وربي يحفظهم وربي يرضى عليهم ويجعلهم ذرية صالحه ان شاء الله. والله ماشي سهله، surtout اللي عندهم les ados، راكو عارفين de quoi je parle. alors هنا حطيته ودخلت للدار نكمل نوجد روحي. بدلت هنايا، كملت المكياج تاعي، كنت maquillée à moitié، شعري هكاك ب l'après-shampoing، je l'ai platé كيما هكا، قلت ن plaquer ه ونروح نخدم. باش نوض تاني هنايا سيليان، ليسيا ما كانتش تقرا اليوم، ال lycée تاعها مبلع parce que كانوا les épreuves تاع الباك كيما قلت لكم. هنايا وجدت سيليان كيما كنت تشوفوا، وجدت روحي وديته تاني باش نحطه هو، يعني s'il commençait à 8، ديته 8 7:30 plutôt، يبداو une demi-heure à l'avance. على بها كان عندي الوقت، دخلت وجدت روحي، وجدت سيليان، حطيت سيليان à 8:20 وهنايا direction mon travail، نبدا à 9. alors ça va، j'avais le temps entre من نحطه ما نرجعش même pas للدار، نروح حبه حبه. des fois نقعد même في la voiture هذيك la petite quart d'heure اللي نكون à l'avance، باش عاد من بعد ندخل لخدمتي، نبدا على 9. هنا كنت d'ouverture، كي ندير l'ouverture c'est à 9 ou des fois je commence à 10 ou des fois je fais تانيك la fermeture، je commence à midi. عادك غاية نكون عندي la matinée libre، نحط سيليان، نرجع للدار، des fois نكون ندير كواغطي، ندير ménager، ندير لهم فطورهم، زعما كنكون غاية libre. هنايا تاني كي حليت هذاك التمر والماء زمزم، كان عندي هاد ال cadeau درته لنا طاطا في ال cadeau تاع الحج، اذكار ولا دعاء المسافر. هنا je l'ai accroché باش هكا tous les matins كي يكون دايا la voiture نقولوا الاذكار كيف هكا كي يجوا خارجين من البيت، بصح هكا كي يشوفه مقابلني نقول هذاك الدعاء، تاني اجر وحسنه ان شاء الله. De 9h à midi كنت au travail. كنت موجده la veille الفطور للدراري. Entre collègues, on a décidé de manger. هنايا كاين اللي داو تاكوس، كاين اللي داو Black and White، كاين اللي كومونداو ماكدو. انايا personnellement, on était deux à commander هنايا Black and White، انايا و ma collègue. À midi نيشان كي بوينتيت ma pause، رحت جبت المنيو تاعي. مزيا كنا مكوموندين، ça fait que je l'ai juste récupéré. وهنايا dans la salle de pause, on était vraiment une douzaine ولا même quinzaine تاع les collègues نفطروا في رحبه. Alors, c'était un peu copieux, j'ai pris juste un menu enfant. درت هكا un menu بال poulet, alors c'est bien sûr حلال. Après de manger tout ça، وقيلا la reprise تاع après la pause نرقد ماشي نروح نخدم. Alors, j'ai travaillé من بعد من 13 حتى ل 5. هنايا j'ai récupéré سيليان وليسيا من الدار، ديت ليسيا عندها l'entraînement. كيما قلت لكم، la journée تاعي, elle est très chargée. J'ai déposé ليسيا à l'entraînement تاعها، وهنايا monsieur سيليان, tous les jours, il faut qu'il aille faire son passage chez Action. مانيش عارفه خرج يشبه لمن يبغي Action. En tout cas ماشي انايا، زعما تجيني على قلبي باش كي يقولي نروحوا لاكسيون نديه ونروحوا. D'ailleurs, j'étais de passage، تلاقيت هادو les petits présentoirs ولا les petits plateaux هكا en bois شابين. كاين deux styles، واحد هكا جاي معوج وواحد ovale هكا بالطول. انا عجبني هذا الطويل. J'ai choisi deux, ils étaient 1,99€. علاه ما نبغيش نروح لاكسيون؟ وين ما نروح ما نليقش نخرج بيديا خاويين، obligé. Alors تهرست لي السله تاعي تاع القش، جاتني تاني l'occasion، قلت هي الصوالح اللي نشريهم نديرهم في هذيك السله بلا ما نضلي ندي في sac في يديا. تاني حطوا هادو les plateaux, je sais pas الا شفتوهم، كاين à pieds وكاين هكا des carrés tout simples. Alors راني نتبع فيه مع les doudous, il a choisi تاني باش يشري هاد le doudou. درت انا دوره خفيفه انا وياه. مانيش عارفه لا كنتو عاقلين كي درت جهاز الكنتنا، كي درت لها les cadeaux تاع الخطوبه، هادو les sèche-cheveux كانوا حاطينهم. مانيش عارفه لا شابين ولا ماشي شابين، mais finalement, dernièrement كي اتيليزاته كنتي قالت لي il est top. اي قلت نشري واحد نديره لماما، نوجده لها كي نرسل لها صوالحها. دروك كي ندخلوا للدار نوري لكم شي شريت من اكسيون. دهمت الليدل، كانوا خاصيني deux trois bricoles. راكو عارفين تدخلوا ال magasin خاصكم حاجه تخرجوا ب10. كان خاصني غير ال saumon و l'avocat. Je me suis rendu compte سيليان يبغي بزاف les tomates cerises، ديت له les tomates cerises. هادو تاني les triangles جايين كيما les sushis, ils sont à 1,99€. Il y en a au saumon cuit et il y en a au thon. نشريهم من ليدل 1,99€, ils sont trop bons. Alors سيليان يبغي spéculoos، شاف spéculoos قال لي manque le spéculoos à la maison. انا كنت باغي ندير une recette معاكم تاع بغيت ندي le beurre de cacahuète، كاين le tout simple وكاين le crunchy, j'ai pris le crunchy. تلاقيت ثاني القرنع au passage, il était à 99 centimes, c'est vraiment ma salade préférée بالقرنع بالخل بال vinaigrette، تجي شابه بزاف، نبغيها في هاد la période تاع الصيف. داخله سلفتي عيطت لي، قالت لي la petite, elle a fait un cadeau في l'école، راها جايبته لك، رانا جايين في الطريق. Alors شوفوا le beau cadeau, le sac «Je t'aime tata», les petits cœurs. Et وانا داخله تاني نوردين قال لي tiens, le cadeau تاع le petit تاني تاع la fête des mères، جابوهم en retard. شوفوا le beau cadre. قلت لهم je suis gâtée aujourd'hui, c'est ma journée. Alors كي دخلت قلت لكم سلفتي جات هي وولادها. Alors هذاك le triangle, je l'ai dit tout de suite ل mon neveu، قلت له شوف دوق، ils sont trop bons. قال لي si, je connais, j'ai déjà mangé et tout. قلت له دوق هادو تاع ليدل. Et d'ailleurs, il a validé, il m'a dit: «Ouais, ils sont trop bons, il y a beaucoup de thon à l'intérieur.» Franchement, سيوهم. Des fois, tout dépend, à la pause je mange pas toujours copieux كيما شفتو دروك, mais des fois je rentre à la maison, je fais une petite salade. Des fois نروح نشري غير une boîte de sushi et je mange la boîte de sushi avec un jus d'orange. زعما tous les jours ما ناكلش la même chose, tout dépend شنو ناكل، parce que البنات بزاف يقولوا لي بدره كي راكي مقارديه الرشاقه تاعك، زعما كيفاش تاكلي؟ Vraiment ما عنديش ندير attention على الماكله شنو ناكل، je mange تلقائيا، زعما شا كنت مطيبه داك النهار ناكل sans dire زعما je fais attention à ma ligne. بصح je bouge beaucoup. انا خدمتي toute la journée واقفه، ندخل للدار ملي ندخل وانا واقفه، ها طيبي، ها خملي، ها رفدي، ها حطي، حتى ل 12، des fois حتى الوحده تاع الليل. هنايا عندكم دخلت، كيما قلت لكم دخلت معايا سلفتي، j'étais en train de faire le café, en même temps j'étais en train de vider le lave-vaisselle. عاد هذا وين جمعت ثاني مسيو بالحاج خاصته. L'imprimante, je sais pas, il a acheté, je lui ai commandé l'encre, il était en train de lui mettre et en train de tester. سقهوينا في رحبه انايا وسلفتي كيما كتشوفوا تاني مسيو بالحاج دخل دروك تاني من الخدمه. Alors tout de suite غير هاد القعده الاولى اللي قعدتها في الدار اللي تقهويت راحت سلفتي, c'était 20. ليسيا كملت l'entraînement, رحت جبتها ومع الطريق كانت الدعوه مغيمه. Le linge, ça va, نشف لي خفته ثاني لا يتشمخ لي تعاود انه تصب عليه. Alors tout de suite خرجت مازال ما درت ni عشايا ni والو. Imaginez, il était déjà 20h15 passées. نوض لداك القش طبقته قبل ما تشمخه لي النو. Alors وين تتريحي ما تريحيش وين تتربي la taille تسمني ولا même pas. Alors هذيك الكاس قهوه اللي شربته, ça y est, déjà je l'ai حرقت هذوك les calories اللي شربتهم déjà. كنت نطبق في القش وانا je m'aperçois رانا غارسين un poirier العام اللي فات déjà. شوفوا هذا العام les poires اللي خرجهم راني قريب ندير لكم un commerce ندير نبيع les poires. شوفوا شحال خرجوا les poires ما شاء الله اللهم بارك راهم il a fructifié ما شاء الله. منا راهم صغار دوك يزيدوا يكبروا بالك مع سبتمبر ولا اكتوبر يمد زعما يطراو هادوك يطيبوا هادوك les fruits. Alors هنايا جيت ندير معكم un petit unboxing حليت les achats. شوفوا هاد la balance عجبتني كي شفتها noire على حساب le Thermomix وال Cookeo et tout ça وفيها هذيك le liseré en bois, c'est assorti مع le restant en bois تاع هذيك la cafetière et tout ça. هنايا شوفوا هذاك le lisseur ولا ال boucleur اللي شريته. شريت هادو les deux présentoirs هكا ovales كانوا خاصيني les lingettes. هذيك السله شرا سيليان تاني les doudous تاع شرا deux doudous. هادو les présentoirs عجبوني à pieds كيما هكا شريت تاني زوج à pieds et زوج simples. وهذا le fard à joues 1,59 €, vraiment il est magnifique, bien pigmenté. كانت كاينين deux coloris هذا ولا l'autre, il était bordeaux, il était bien foncé. لقيت غير واحد هكا posé, j'ai pris هذا كون نعاود نطيح فيه نعاود نشري منه parce qu'il était vraiment super bien. عجبني كي تيستيته. Ça y est, كملت عاود دروك ندخل للكوزينه étape واحده اخرى غادي تبدا ديري العشاء. Alors هنايا درت الماء يغلى درت له شويه ملح شويه رند شويه les graines de cardamome باش نطيب فيه الروز. هنا j'ai utilisé الروز باسماتي ودرت هنايا زوج ولا ثلاثه حبيبات تاع بصل درت وحده تاع جوا شويه زيت, un peu de sel, un peu de poivre وقليت شويه هذاك البصل. بغيت ندير لهم les poké bowls ولا كيما يقولوا الروز هذاك اللي يجي les bols chinois فيه la mangue, l'avocat et tout ça. على جال هادي اللي ذهبت le supermarché باش نشري le saumon. Alors هنايا غسلته قلعت له هذيك la peau وزيد قسمته كيما هكا des petits carrés. هو normalement يندير خضر ديروه واحد 10 15 minutes في ال congélateur وتخرجوه باش يقتلوا هذوك les microbes اللي في الحوت اللي يكون ماشي طايب خضر. Je l'ai assaisonné بشويه gingembre frais سنيف توم شويه sel شويه poivre نص حبه ليم معصوره شويه sauce soja salée ودرت له قطرات هكا من الزيت باش ما يجينيش ناشف شويه قزبر شويه معدنوس زعما كتجي فيه بنه شابه بزاف. ومن بعد je l'ai pané درته في ال air fryer باش يطيب ودرت شويه تاني تاع poulet اللي ما يبغيش ال saumon يدير le poulet. وهنايا وجدت كاع les accompagnements زعما يبقى لكم libre choix شا تبغوا ديروا. انا درت هنايا avocat, surtout l'avocat et la mangue هما les principaux زعما ingrédients تاع الوصفه هادي. و les sauces هادو les sauces sucrées, salées, chili sauce هادو هما normalement اللي نديرو معاه. ها هو ال saumon راه يطيب le poulet راني دايرته تاني يطيب parce que سيليان يبغي هاد le poulet. هنايا شوفوا من طابلي وخرت هذاك ال saumon يجي زعما بنه شابه بزاف même هكا ديروه pour un plat normal يجيكم زعما ديروه pour un autre accompagnement يجيكم شباب. بصح زعما كي ديروه كيما هكا تاني كيجيكم غايه مع هذا الروز ولا normalement ديروه خضر. انا كي قلت لكم ما نجمش ناكله خضر ما نبغيش les sushis بال saumon على جال parce que ال saumon يكون cru فيهم. هنايا pour préparer l'assiette درت شويه تاع السلاطه كيما قلت لكم l'accompagnement يرجع لكم اختياري. شويه بصل هذاك les oignons rouges وثاني الروز اللي هو l'ingrédient تاني principal اللي هو الروز بسماتي انا درته هنايا عليه la sauce soja sucrée ولا salée شا تبغوا نتوما. انا هنا درتها salée. ومن بعد درت هذاك ال saumon تاعي اللي cuit وكما قلت لكم تبغوا ديروه cru, normalement يجي cru. هنايا شوفوا كي طاب لي vraiment même pas، ما داليش بزاف، واحد 10 minutes. درته في ال air fryer. و les accompagnements شا تبغوا. انا هنا وجدت maïs. C'était vraiment une assiette copieuse، بصح elle était saine كيما نقولوا حنايا، فيها بزاف الخضروات و en féculents il y avait الروز. درت هنايا تاني كالبيض، درت خيار، انا نبغي l'avocat. انا قلت لهم كل واحد يجي يدير l'assiette تاعه، parce que كاين اللي ما يبغيش طوماط، كاين اللي ما يبغيش l'avocat، كاين اللي ما يبغيش le sucré salé كي ندير لهم la mangue. انا زدت هذاك الجوا من الفوق، نبغي كي تكون شوية relevée. درت la tomate هكا في الوسط. شوفوا كي جات l'assiette vraiment شابه، تعمر العين غير ب la couleur هكا، les couleurs اللي فيها. Alors sur le saumon درت شوية تاع le citron، وتانيك sur l'avocat باش ما يكحليش تاني درت له شوية تاع le citron. و les sauces كيما قلت لكم يرجعوا لكم اختياري. انا هنايا درت la chili sauce جاية شوية sucrée، كاينه la aigre-douce تاني تجي شابه فيه. ومن بعد درت له la sriracha، la sauce vraiment هادي شوية relevée، ماشي شويه، elle est vraiment piquante. Alors درت quelques traits هكا من الفوقه باش ما تجينيش حارة بزاف وتقطع لي vraiment النفس بالحروريه. نديكورو من الفوقه بالزرارع شا تبغوا. Normalement السينوج درت هكا شوية من الفوق، ولا تانيك les graines de sésame زوقت بيهم. Et voilà le résultat final. بعد هادي c'était mon assiette à moi، درت tout, un peu de tout. Vraiment elle était délicieuse à tester. درتها لهم déjà il y a pas longtemps لولادي، tellement عجبهم، شفتهم ils ont mangé de tout. Alors قلت نعاودها لهم تاني. انا عجبني، la vérité ما نبغيهش على جال ال saumon cru، بصح كي ديروه كيما هكا c'est encore une autre variété. وهاد l'assiette كنت تشروها en bol، تروحوا les rayons asiatiques في les grandes surfaces، على بالكم une assiette كيما ça coûte cher. Alors تشرو saumon وهادوك les ingrédients يكونوا عندكم في الدار، شوية كروطه، شوية خيار، شوية بصل، شوية سلطة مع الروز. نشرو له غير la mangue هي اللي تزيد البنه supplémentaire. اليوم كي تظلام رانا نلقاو notre animal de compagnie، راني نربي فيه. رانا نلقاو قنفوت، un hérisson في ال jardin تاعنا. قلت لهم هي c'est notre animal de compagnie، غادي نربوه. حوزي مسكين، il fait marche arrière، راهي oui راه يحفر مسكين بياكل. Tu veux pas lui ramener de l'eau? يا حجي انا قلت له جيبي له الماء. Ils mangent quoi, les hérissons? حوسي حوسي، demande. Maman, اه regarde-le. Demande عمي GPT شي يقول لك، قول له شنو نعطوا له. يا راه ياكل، ياكل je crois les vers de terre. Ça dégoûte. Parce que كان يفرين في On a التراب. trouvé un hérisson dehors, il a l'air d'avoir faim. On peut lui donner quoi à manger? يا حي عليا، نقول له ندخلوه يرقد معانا. وين نديروه يرقد؟ لا راه يفتش ولا لا راه يفتش، راه يحوس Ah bah ياكل. non, en fait, on n'a rien de tout ça. شو راه؟ Ils ont dit c'est que des Vers de terre. Ouais. اه tu vois، نعرف. Ou de la pâtée pour chien, des croquettes حي عليا. Ou de la ايا كي كملنا مع ال hérisson تاعنا دخلت دوشت، parce que كيما قلت شفتو الصباح كنت مخليه l'après-shampoing في شعري، fallait que je rentre le rincer. تعرفوا شعري كي ندير له كيما هكا يولي يردح غير وحده، ça fait comme un masque، نخلي داك l'après-shampoing toute une journée. Après une bonne douche هكا نكوافي شعري باش غدوه الصباح يكون déjà prêt. كوافيته، درت له هكا هاد l'huile من الفوقه، وشوفوا les résultats. هاد الغسيل من بعد la couleur اللي درتها، elle s'éclaircit de plus en plus, elle devient de plus en plus belle. كملت et c'est l'heure de se reposer, enfin un repos bien mérité après toute cette journée bien fatigante, bien cardio. J'espère que la journée تاع اليوم ما عياتكمش، كانت عند حسن ظنكم. نتلاقاو في فيديو واحد اخر، بسلامه.